السلام عليكم زيونات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا، الله يرزقكم الصحة والسلامة والهنا وراحة البال. غبرت واحد شوية لظروف، جبت لكم اسهل واسرع تيراميسو بمكونات بسيطة واقتصاديين وكيجي واعر واعر واعر، تقدري توجديه في اخر لحظة. خليك معايا. كما كتشوفوا معايا هنا عندي الاصابع ديال البسكوي، عندي قهوة، عندي 200 ملل ديال الكريمة السائلة، عندي 4 ديال الجبن ديال كيري، عندي 2 بيرلي. انا هنا في الكريمة السائلة اختاريت سنيل، انا هنا كنخدم بسنيل، تقدري تخدمي بهولالا اولا الكريمة اللي متوفرة عندك. هنا كتشوفوا عندي بيرلي وجوكي، هما اللي كانوا عندي في الثلاجة خرجتهم. تقدري ديري 2 بيرلي، تقدري ديري 2 جوكي، ماشي مشكل. كما شفتوا معايا البنات، هنا خديت واحد ال moule طويل اللي فرشته بالورق الزبدة، خليت الورق هابط شوية في الجناب باش نغطي به البسكوي في الاخر. هنا خديت الاصابع ديال البسكوي، حيدت ليهم الزوائد ديال الجناب وغادي نفزقهم في القهوة وغادي نستفهم في ال moule. ديما الجهة ديال السكر تكون من الفوق. هنا من غنكمل هاد الطريقة هادي غادي ناخذ 200 مليلتر ديال الكريمة السائلة، غادي نبدا نطرب فيها. هنا البنات انا طربت ب la machine، ولكن راه غير ال batteur راه مزيان، انا عندي ال batteur ضعيف داكشي علاش ما كنبغيش نستعمله. هنا غادي نطرب مزيان كما كتشوفوا البنات. هنا بعد ما طلعت ليا الكريمة شوية غادي نزيد عليها 2 ديال كيري وغادي نزيد عليها 1 بيرلي ونخليها تطرب مزيان حتى تقل ليا الكريمة. من بعد ما كتقل ليا الكريمة البنات كتولي على هذا الشكل هذا، كتولي ثقيلة، واخا كتهزيها ب spatule ما كطيحش، يعني كتبقى شاده معاك. هنا غادي نستفها، غادي نسرحها مزيان في ال moule، يعني ما تجينيش جهة طويلة وجهه طالعه وجهه هابطة، عفوا، يعني تجيني متساوية كما كتشوفوا. هنا غادي نحاول نسرحها مزيان. كما شفتوا البنات الاصابع اللي حيدت قبيلة ديال البسكوي راني ما لحتهمش، راه هما كيبانوا لكم قدامكم، هما اللي غادي نفزق في القهوة وغادي نعاود نديرهم فوق هاد الكريمة هادي. كنتمنى نكون كنشرح لكم مزيان. راه فعلا البنات كتجي تحلية رائعة. سمحوا لي البنات عندي الوليد شوية مريض. كما كتشوفوا كنمشي على هاد الطريقة هادي، دوك الزوائد كلهم اللي حيدت ديال البسكوي اللي درت من التحت كنفزكهم في القهوة وكنستفهم على هاد الشكل هذا، وكنعاود ناخذ البسكوي وكنعاود نستفو، حيت ما غاديش يقدني داكشي. نعاود هاد الجهة كاملة كنعاود نفرشها بالبسكوي. هنا البنات عاوتاني غادي ناخذ 200 مليلتر ديال الكريمة الثانية، يعني في المجموع ديال الكريمة كتجيني 400 مليلتر، يعني كنخدم 200 مليلتر الاولى وكنعاود نخدم 200 مليلتر الثانية. هنا البنات طربت 200 مليلتر الثانية، ضفت عليها عاوتاني 2 ديال كيري، ضفت عليها بيرلي، اختاروا اللي بغيتو، يا بيرلي يا جوكي، انا داكشي اللي كان متوفر عندي خدمت به. وغادي نخليها تطرب مزيان. من بعد ما غادي ندير ليها بيرلي غادي نخليها تطرب مزيان، ومن بعد غادي نزيد عليها معلقه كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، معلقه كبيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، وغادي نخليها تطرب مزيان حتى تقال. كما كتشوفوها البسكوي كي كان، غادي نزيد عليه الكريمة الثانية وغادي نسرحها حتى هي مزيان. راه بصراحة كتجي رائعة البنات، وكتجي صراحة سهلة واقتصادية، زعما دغيا كتوجد بالنسبة للوليدات اللي كيبغيو بحال هكا التحليات بالكريمه. كما كتشوفوا غادي ن étaler مزيان حتى تنقاد ديك الكريمة على ال moule على هذا الشكل هذا. وغادي نعاود نفزق البسكوي وغادي نضيفو من الفوق. راه 2 باكيات ديال اصابع البسكوي راه كافيين. كنعاود نخدم بهاد الطريقة هادي. ومن بعد غادي نهز عليها ورق الزبدة بحال غنسدها ونخشيها في ال congélateur حتى تبرد ونشاركها معكم. كما شفتوا البنات كنسدها على الطريقة هذه وكندخلها لل congélateur. من بعد ما كتوجد كنجيب الطبيصيل ديالي وكنقلب ال moule على هاد الطريقة هذه وكنحيد ورق الزبدة وكتجيني على هذا الشكل هذا. وهنا كنغبرها بالكاكاو. كتجي رائعة رائعة البنات، وكنتمنى هاد التحية تنال اعجابكم، وما تنساونيش من ال partage والاشتراك في القناة واللايكات ديالكم فضلا منكم وليس امرا. وكنغبر التيراميسو ديالي على هذا الشكل هذا، راه كتجي رائعة رائعة جدا. كنتمنى منكم تجربوها وتخليوا لي في التعاليق الراي ديالكم. هنا كنقول لكم شكرا وبالصحه والراحة، والله يحفظكم والله يخليكم ليا يا ربي.